زحفتنا زل على التا حد صار قلنا ما بتعمل طعامي تمخري اسك حنسع نريا مبزحتي سبسي رئيسة عامة ابنتي يقولنا إذا غاب خمي حد فلطة زبط حساب أود الدريز نبر كم ناي كوربيتو كم محازقو كم صدرقو سلازي هيوت كم محازا خايكون كانت نبر كم عرفت خايكون كانت نبر even كم فاميلي ناتكا ايكون كانت نبر سلازي رئيسة أمامنت كهلوكا اندحر خوينو عبتي أوشت خازلو حيلن أوشت خازلو تسقان أوشت خازلو رأن مستنبري خاناتكا رئيسة أمامنت زعبي ناتكا علامة كتقبر تخل سلازي زبازي حسب كم سبيلي إزنبر كم قربيتو كم توكابا بيقولو سب هيوت قنا عوشتها منباري سلازي زبازي حسب رئيسة أمامنت قالو عوشتنا منبار نجمر شعوتناتنا حيلي كرأيلي بدعم تفكل أوشت أنا نمبري بدعم لقر مخري جايس قليل يمثل قندما مسارات كلهم صقاماتنا عرس امنت زي مدلاوي عرس امنت تدينا علاماتنا شتاتنا كلهم نمسح بدعم حجاز نجاري سلازي كم سبت يكونه كم قربيت يكونه كم بيت سنات يكونه كم عرسنا أوشت أنا بعلنا في النبر لنا نمت أيقن عرس امنت أبدأ يبحر بتحط أمثال له قدماي حدش تشجرات حدش تبدهوتات نختك دافت إجابتك قراي وسانتات كبقليل نختوسنا بعرس خلك تأمامنا بقليل وسانتات لك تحلف إجابتك سالساي زحش محبراوي هو تكدو كاي يجبر راعي شتاتات كا ويدم علاماتات كدمو بقليل نختفص يجبر حمشاي عبد العلى جزء أرس هذا له أخورات مع هذا لك أخورات كا يوسخ سلازي عرسم تأممان لعل كلني عرسم تأممان تزيد كم منم صرح أي تخلين كم سب كم قربيت كم عرق هاجل من باريخاتنا برزيكها أوشت هذا له potential أو وشت هذا له عمي قديف كم سب كتكون تدل سلازي لها منم لو تختم أي تخلينيها سلازي إذا حفتنا هذا أمطته حسب بتعمد مثيل يسمعني من الوقت ناتكم رأيته أو كومنتي